لا فيديو تاع اليوم راح تكون بخصوص شعبة لغات اجنبيه. فو سافوار كو انايا جوزت الباك تاعي شعبة لغات اجنبيه وكنت لغه اسبانيه. دونك الفيديو تاع اليوم حنهضر لكم من جدع مشترك ادب سنه اولى حتى تيرمينال الباك، وحنمد لكم نصائح اللي راح تكون رؤوس اقلام. الا شفتكم علاش بلي كاين تفاعل على هذا الفيديو وفوق 500 مشاهده وكانوا كاينين لي لايك فوق 50 لايك، ثم حنعاود ندير لكم فيديو بلو ديتايي ونعطيكم فيها دي كونساي بلو ديتايي. دونك ليتس جو اللي راهم انتريسي تبعوا الفيديو حتى لا فان. شوفوا لي جيتو نوت هنايا باش ما نغلط لكمش وباش نبداو من الاول. شوفوا هي شعبة ادب مامو يقبلوا فيها ابارتير دو 10 كي تجيبوا البيان نتاعكم. دونك ما ملي يطلعوا باساج ولا هكا يقبلوهم شعبة ادب نورمال. المهم شوفوا قلنا العام الاول عندكم شعبة ادب سي تري فاسيل نورمال. ابخي عندكم كي تجيبوا العام تاعكم الاول، ابخي كي تطلعوا دوزيام اني نورمالمون ولا مانيش غلطه لونغ هي سا ديبور هي كل ليسيب كيفاه مي نورمالمون لونغ يقبلوا ابارتير دو 11 اي كالك. سي سا انا نسيت شحال بديت مي نورمالمون يقبلوا ابارتير دو 11 اي كالك، واللي تحت ال 11 وكامل هي اللي بعثوهم فيلو. مي سا ديبون اونكور اون فوا لي موين تاع لا كلاس تاعكم. سي سا سينو هاد الشعبه شوفوا ما راهي صعيبه ما راهي سهله جوغ 50 شوفوا البنات نبداو. الوغ جي تونوت هنايا باش ما نغلطلكمش ونروحكم ديريكت او بيت. الوغ شوفوا نبداو من الاول كي تجيبوا البيان تاعكم لي شعبة ادب يقبلوا فيها ابارتير دو 10. انسويت 50% فهموا 50% حفاظه. دونك الحفاظه فيها هاد الشعبه وفيها بيان كوم يفو الحفاظه بارابور لي زوتر فيليير، مي فهمه فيها لازم تفهموا فيها باسكو الا ما تفهموش فيها ما تقدروش تحفظوا شغل ما فيهاش كامل نقاش. انسويت شوفوا سنه اولى لغات اجنبيه ركزوا على العربيه وعلى اونجلي. انايا تمنيت لو كان جا واحد مد لي دي كونساي نقول لي ماريا ركزي على عربيه واونجلي باسكو عربيه واونجلي سي دو ماتيير تري امبورطون تحققوا بزاف لا تيرمينال. في اونجلي انايا ما كنتش كامل مركزه ني بروميير اني دوزيام اني ني تيرمينال وهرت الحق. enfin j'ai eu 11 et demi quand même في الباك. بعد ندير لكم فيديو نشارك فيها النقاش تاعي تاع البكالوريا معكم ولا كنتو انتريسي بيان سور. فصح نطرح عليكم افكار الفيديوهات كي تكون عندي كاش فكره نطرحها عليكم في انستغرام تاعي اسمه ماريا اوفيسيال. دونك روحوا تبعوني او باساج حنخليكم اللين تاعو تحت في صندوق الوصف ونقولها بارونتيز نعاود نقولو. وبخصوص اللغه الاسبانيه علاكم بدي في بروميير اني كي تقراو العام الاول كي تقراو لغه اسبانيه ما بايش لي زوطخ لونغ من هضر على لا لونغ اللي قريتها انايا اسبانيول باسكو في لي سيت تاعنا كان غير اسبانيول يقراو كوم مادري بادري لا فامي لي نيميرو اي تو الوغ كو اون تيرمينال وفي سوجي باك واش حتلقاو كاع الصوالح. دونك فريمون ركزوا على لا كونجيغيزون. يعني لو كتقراوها وحدكم في الدار حوسوا على لي طون كونجيغيزون سو اون بيرسون تقرا تيرمينال تعطيكم لي فيش تاعها ولا الكاي تاعها عاودوا كتبوا لا كونجيغيزون سي يحفظوها باسكو بلا لا كونجيغيزون ما تقدروا ديروا والو في هاد لا ماتيير. كونسيرنون لا تيرمينال حنفوت لكم ديريكت للباك لي استوار جيو احفظ غير شخصيات والتواريخ والترشحات. انا سيت نقبض كلش تاريخ الجغرافيا بروميي تريمستر دوزيام تريمستر شخصيات التواريخ من ملك ضربت عشيت ما درت فيها والو في الباك. فريمون ما درت فيها والو صرالي ان بروبليم باسكو لا غي كنا درنا فرونسي جا صعيب اي تو. دونك ما درت فيها والو باسكو سيت نقبض كلش. تمنيت لو كان صح قبضت غير شخصيات وتواريخ وحفظت غير ترشحات باسكو طاحوا لنا الترشحات اللي كانوا كاينين. ensuite concernant العربيه ركزوا على النظر كيما تركزوا على الشعر. نو دوني با 100% في الشعر تقولوا انا ندير الشعر ما نخزرش كاع في النظر وما على باليش الوغ كو الا فان كابا يجيكم النظر ساهل ولا الشعر ما تعرفوش الشاعر وتتلف لكم وبلا بلا بلا. دونك فريمون وحفظوا كامل التقويم النقديه. ما تبقاوش تخيلوا في السوجي وتقولي كابا تاع سا اش بونس سا البروف الفلانيه قالت لي سا. دونك حفظوا كلش عربيه شوف فريمون كلش هكا. بالك ابخي كي قرب الباك تاع العام الجاي ان شاء الله ندير لكم دي فيديو كيفاش انايا كنت نريفيزي لي ديرنيي طون اي تو باسكو كانت طريقه من عندي وفادتني بزاف. انسويت اونغلي استاذ نصري ما كاش ليك ندخلكم استاذ نصري راه كاين في يوتيوب اونغلي فونسي سور استاذ نصري. انايا شغل مالغري ما قريتش كامل بصح كي رحت عند استاذ نصري عطاني بزاف عفايس اونفا درت عنده دوره في ماك سنتر اللي جاي في قليعه. دونك فريمون استاذ نصري الا لقيتو وين تروحوا عنده دوره بلوس ما تشوفوا فيه شوف غير روح. ولا كنتو قراب لي ما باش وين يقري ولا كنتو قراب لي باش ديروا عنده لي كور فونسي سون ايزيتاسيون. انسيت اسلاميه عندكم خصصوا لها شهر. شوفوا انا اسلاميه حفتها في 4 ايام عند الاستاذه ايمان هارون. دونك درت عندها دوره تربيه اسلاميه وحفظتها في 4 ايام. انسويت لي زوتر جور في شهر تاليه كنا في العيد الصغير سي صا.
دوزيام جور تاع العيد الصغير حنا درنا الدوره. دونك فريمون اون افي با الطون. دونك اسلاميه عطولهاش وقت كبير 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 باسكو اسلاميه ماهيش حاجه بزاف صعيبه. دونك انسويت عندكم اسبانيول لازم لكم دروس خصوصيه. لازم اسبانيول دروس خصوصيه باسكو ما تقدروش تقراو وحدكم. الا لقيتو ان بون بروف يوتيوب تقراو عنده ما تكلوش على الكاي تاعكم وعلى البروف تاع الكلاسه، باسكو اقسم بالله غير ني 45 مينوت ني ساعه ونص لازم زوج سوايع باركور، ويا ربي الا دخلت لكم المعلومه باسكو شغل امبوسيبل ما تقدروش تستوعبوا. انا نصيحه انا نمد لكم بداو تحوسوا على بروف ديروا عنده لي كور باسكو امبوسيبل. ولي ستوني سهله ولا صعيبه اسبانيول واحد ما يكتبش سي نوفال لونغ تقراوها في عامين جوزوا عليها سوجي دو باك كوم سي كيما هي كيما فرونسي كيما اونغلي عندكم غرامير كونجيغيزون فوكابولير ليكسيك عندكم كلش دونك او باراغراف وتكتبوا برودكسيون اي تو دونك صعيبه تجيكم اوتوماتيكمون تجيكم صعيبه مي افيك ان بو دو ترافاي ولا شغل غير vous mettez زعما au travail تولي تبان لكم سهله مي او ديبي اون جينيرال صعيبه. انسويت عندكم مات تقراو الموافقات مثالي شغل مات موافقات. دونك فونسي سور موافقات و تديو هذيك 2 3 4 باسكو على بالي حنا لي لونغ المات توجور تكون النقطه اللي تهبطنا. دونك تعلموا غير ديروا القسمه الاقليديه ولا تاع يقول لك ما هو باقي القسمه وانتم ديتو هذيك 2 3 المهم ماشي زيرو. انسويت عندكم فيلو انا درت الدورات عند استاذ حماداش في ماكس سنتر ثاني. دونك ماكس سنتر في قلعه كتبوا ماكس سنتر في الانستغرام يخرج لكم ليكول هدايا في لافان تاع لابيريود تاع الباك يجيبوا دي بروف بزاف حيين يديروا دورات ا بون بري. دونك قلنا فلسفه درت دوره عند استاذ حماداش وطحت لي كومبارازار المقاله اللي كنت حاططها غير تفهموا دروس تقدروا تجاوبون. هذه واش تعلمت كانت حسبت لي انا فلسفه ما قريتهاش كاع العام كنت حاسبه بلي صعيبه وما باليش ولازم نحفظ كلش ونعمل هيك مي سيتي با دو تو الكا. غير تفهموا تقدروا تعبروا بطريقتكم. لازم برك تحفظوا لا ستركتور تاع المقاله وتخيروا لاكان راح ديروها جدليه ولا استقصاء. تحلى فيديو جيسبر فريمون لا فيديو هذه تكون عجبتكم. ميرسي على 2000 متابع. دوكا اوبجيكتيف 10000 متابع ان شاء الله باذن الله. راح نسيي نكون عند وعدي هذه المره ونحط لكم دي فيديو. نتوما برك اكتبوا لي افكار وانا ما عليا غير ندير لكم لي فيديو. مي دو توت فاصون على بالي بلي كاين دي فيديو كي ندخل نقرا الجامعه من هيك باينه بلي حنديكم معايا بارتو وباينه بلي لي فلوغ لي فيديو لي زيكسبيريونس كامل حتكونوا فيهم معايا. دونك نو فوز انكيتي با. المهم خلوا لي لايك اشتركوا في القناه تاعي تابعوني في انستغرام واسمو ماريا اوفيسيال اللين تاعو تلقاوها تحت في صندوق الوصف وعطوني افكار وماريا غندير لكم الفيديو انايا. سينو جو باس دي نورمي بيزو نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.